السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد خاص بالتوزيع ديال مادة الرياضيات ومعرفة شنو هما الفقرات اللي غادي يكونوا في الوطن. في نفس الوقت غنعاود نذكر كيف ما قلت في الفيديو الاولى درت فيه على شعبة الايكونومي. فهنا كذلك الموقع اللي مهم جدا سميتو cne.me.gouv.ma، الموقع اللي تيمكن اللي هو تابع للوزارة ديال التربية الوطنية بطبيعة الحال، واللي تيسمح لكم انكم تدخلوا تلقاو جميع مواضيع امتحانات البكالوريا. تختار فقط الشعبة ديالك السنة وغادي حتى سنة 2019، بالإضافة لأنه تعطي عناصر الإجابة، يعني الورقة اللي تتعطى للأستاذ في وقت التصحيح شنو هما المعايير اللي تيعتمدوهم باش يصحح العمليات الخاصة بك. كذلك الموقع هنايا فيه لقيت دوسي تعليم اللي أنا اعتمدت عليه بنسبة كبيرة باش نعطيكم الأطر المرجعية، رغم أن الأطر المرجعية تم التحيين ديالها في سنة 2014، إلا أن الموقع تيهضر بزاف على سنة 2010، ولكن مكاينش شي تغييرات كبيرة اللي يمكن نهضروا عليها في هذا التأثير. إذا نبداو بأول شعبة اللي هي شعبة التخصص بطبيعة الحال، هي شعبة الرياضيات، يعني شعبة العلوم الرياضية، سواء أ ولا بلا نمشي ندوزو بحال بحال. هنا بالنسبة تعطيونا في الأول اشنا هما المواد اللي تيتقراو، شنو هما الفقرات اللي غادي يكونوا في الوطني، وفي نفس الوقت يعطيونا في آخر المطاف اشنا هما النسبة ديال الأهمية ديال كل درس، يعني 50% تتمشي للتحليل، 35% تتمشي للإعداد العقدية والبنيات الجبرية، و15% تتمشي للحسابيات والاحتمالات. دونك هذا هو الطريقة باش تحطوا يعني 50% من النقطة تمشي لدراسة الدالة المتتاليات، تقريبا 35% تمشي بين الأعداد العقدية والبنيات الجبرية، دونك يعني l'algèbre بصفة عامة. دونك تنهضرو على لي زانو بخي، دونك لي بوكل بشكل عام، و لاغيتميتيك هي والبروبابيليتي تاخد 15%، لي سويت ولي ليميت مع لا ديريفابيليتي و لانتيغرال و ليتود فونكسيون تيديو 50%. الوغ الا جينا دابا نشوفو التوزيع اللي كان معتمد في 2013، حنا ما غاديش نحاولو ناخدوهم. فهاد التوزيع تيهضرو على ان تقريبا كاينه 81 ساعة في الدورة الأولى، وكاينة تقريبا 74 ساعة. إلا جينا درنا عملية حسابية وجمعنا 74 ساعة مع 81، دونك فهي مباشرة غتعطينا 155 ساعة. ألوغ هاد 155 ساعة إلا قسمناها فغادي ناخدو منها 75%. علاش أنا غناخد 75%؟ هي أقصى ما يمكن يوصل الشرح واضح، لأن الوزير هضر على أنها 75%، وهادي تبقى تنذكر دائما هادي فقط قراءة وتصور شخصي شنو هما الدروس اللي غيكونوا، شنو هما الدروس اللي ما غيكونوش، وكذلك بناء حتى على فين وصلوا التلاميذ مع الأساتذة ديالهم في مجموعة ديال المناطق. إذا هنا إلا شفنا 75%، فمبدئيا غادي نمشيو حتى 116 ساعة. إذا 116 ساعة إلى شحال خاصة 155 ساعة اللي هضرنا عليها، غتخصنا 38 ساعة، يعني آخر 38 ساعة بواحد النسبة كبيرة ما غنهضروش عليها. يعني درت الاحتمالات إلا جينا حسبنا غنلقاو فيه 16 ساعة، دونك كله ما غيكونش، والبنيات الجبرية تا هما بواحد النسبة كبيرة. إذا هضرنا على شحال تقريبا على 38 ساعة، فالاحتمالات ما غيكونش، والبنيات الجبرية إلا جينا لاحظنا هنا كذلك هنا عندنا 16 ساعة، وهنا عندنا تقريبا 15، دونك 22، يعني 22 ساعة، يعني في نسبة كبيرة البنيات الجبرية والاحتمالات ما غيكونوش. يعني هذا احتمال الحسابيات ولا لا، ولكن البنيات الجبرية بالإضافة للاحتمالات على حسب التوزيع الدروس، لا الدروس ما غيكونوش، في حين البنيات الجبرية دونك قلنا لا جبر دو بول و لي بروبابيليتي، في حين أن لي كور الآخرين دونك ليتود فونكسيون كاملة راه غتكون، و جو بونس حتى ليكواسيون ديفيرونسيال محال غيكونوا، لأنه بزاف الأساتذة يخليوهم حتى لآخر العام. دو ميم لي نومبر كومبلكس غيكونوا، دونك غيكون عندك ليتود فونكسيون كاملة، لي ليميت لا ديريفابيليتي بكلها، لي سويت دو ميم. هنا من بعد غادي يكون عندك لي نومبر كومبلكس، و جو بونس لي لاريثميتيك في الكثير. اذا هادو هما لي بارتي اللي يمكن يكون عند شعبة ديال سيونس مات. ندوزو للشعبة الثانية اللي هي شعبة سيونس اكسبيريمونتال. هنا غنهضرنا على ثلاثة شعب، غنهضر على سيونس مات، غنهضر على سيونس اكسبيريمونتال، وغنهضر على سيونس ايكونوميك. مالوغوزمون ما غنحاول نشوف فيديو اخر نهضر على الباك برو. الوغ بالنسبة للسيونس اكسبيريمونتال، الكادر ريفيرونسيال ديالهم، دونك هنا بالنسبة لهم دونك التوزيع ديالهم في السنة دونك غيكون بهذا الشكل.
اذا حتى هما تقريبا راه قراب في الدروس المغربيه بطبيعه الحال تيتحيدوا شويه الدروس اللي ما هضرناش عليهم، يعني الدروس ديال لاغيثميتيك والبنيات الجبريه هما اللي ما غيكونوش هادو الدروس اللي هي مهمه كبيره للسونسمات. الوغ بالنسبه للعلوم التجريبيه تقريبا العدد الساعات اللي عندهم هو 115. الوغ نتهضروا على 115 ساعه. الوغ 115 ساعة غنحاولو نشوفو حسابيا شحال هي 75% ديالها. دونك 115 ساعة إلا خدينا 75%، وهادي كي قلت قراءة شخصية تتبقى دائما، فغيبقى لينا 115 ساعة غتبقى لينا 28 ساعة. حتى هنا تقريبا آخر 28 ساعة راه مغاديش تكون في المقرر. يعني هنا غنهضرو على 15 ساعة ديال الاحتمالات كلها ما غتبقاش، وغنهضرو على 10 السوايع ديال الهندسة الفضائية ما غتكونش هي المعادلات التفاضليه. اذا الدروس اللي اصلا المعادلات التفاضليه ما تتكونش بزاف، اذا غنهضروا على المعادلات التفاضليه للهندسه الفضائيه. الاحتمالات هادو اكيد انهم ما غيكونوش. الوغ تيبقى شك في التكامل واش غيكون ولا لا. اذا هذا هو اللي يمكن لنا نهضروا عليه بالنسبه للشعبه ديال العلوم التجريبيه. اذا باقي الدروس خص الدراري يخدموا عليهم، يعني ليتود فونكسيون لي نومبر كومبلكس بالاضافه يعني ليتود فونكسيون لي نومبر كومبلكس. هادو اللي غيكونوا واحد 6 نقاط كانت ولي سويت بطبيعة الحال. 6 نقاط اللي كانت تيجيبوها الدراري بزاف الاحتمالات الهندسة الفضائية. مالغوزمون هاد العام مكايناش. اذا هاد العام الدراري خصهم يعرفوا راسهم بانهم راه فاس فاس مع لا فونكسيون، واللي نتمناو تكون سهلة. ليكونومي تا هما باغي بنفس المعطى. التوزيع ديالهم بالنسبة لشحال من ساعة تيقراو تقريبا واحد كما نقولوا 92 ساعة. الوغ 92 ساعة إلا خدنا 92 ساعة إلا خدنا 75% ديالها فغتعطينا 69. غادي نشوفو شحال باقي لينا 92 غتبقى لنا 23 ساعة الأخرى حتى هي تقريبا ما غاديش تكون. وهادي كي قلتي قراءة شخصية في انتظار أنه أكيد يجي من الوزارة. فهنا تقريبا كي قلنا غتبقى واحد 23 ساعة. الوغ بالنسبة لهاد 23 ساعة تيعني بأن المعطيات الخاصة بالاحتمالات هنا عندنا تقريبا 12 وإلا زدنا تقريبا من بعد هنايا عندنا 12 و 15 ابخي 20 24. إذا تيبان بأنه الحساب التكاملي وحساب الاحتمالات ما غيكونش. الوغ اش اللي غيكون في الوطني بيكونوا فيه نسبيا جوج دروس كبار اللي هما المتتاليات الاتصال ودراسة الدوال. الشيء اللي غيخلي الشكل الوطني يمكن يختلف هنايا في هاد البلاصة. يعني غيكون المتتاليات والدالة، يعني الاحتمالات ما غيكونوش وما غيكونش التكامل. هذا بالنسبة للدراري الإيكونومي لأنه صعيب شي أستاذ يكون وصل لهاد يكون فايت هاد المعطى. إذا هادو هما المعلومات الأولية اللي يمكن نقولوهم. إذا باش نذكر بالنسبة للإيكونومي ليتود فونكسيون لي سويت لي فونكسيون بريميتيف ou de même donc la fonction ln ou exponentielle. بالنسبة للسيونس اكسبيريمونتال comme un petit rappel donc غيكون عندهم ليتود فونكسيون لي نومبر كومبلكس بريميتيف لي سويت. دونك هادشي اللي غيكون عندهم، وبطبيعة الحال لا فونكسيون ln اي اكسبونسيال. الوغ بالنسبة السيونس مات الوغ السيونس مات غيكون عندهم غروسو مودو غيكون عندهم لي سويت كومون بو دير. دونك عندنا لي سويت لي فونكسيون بريميتيف والتكامل. الوغ بالنسبة للدرس اللي غادي يبقى دونك كي قلنا غيكون عندهم لي سويت لي فونكسيون بريميتيف، يعني غيمشيو في الغالب حتى الحسابيات. الوغ البنيات الجبريه والاحتمالات ما غيكونوش. دونك لي فورما الجبريك مع الستركتور الجبريك جو مكسكوز مع البروبابيليتي ما غيكونوش. لي نومبر كومبلكس لانتيغرال لا ديريفابيليتي لي ليميت ولي سويت. دونك مبدئيا دابا نراجعوهم في انتظار انه يخرج شي قرار من الوزاره اللي يحدد لنا بالضبط اشنو هما الفقرات ديال الدرس. هنا هي باش الدراري على الاقل يبداو يراجعوا ما يوقفوش، لان ملي تيبدا الانسان تيفكر بزاف. دونك هذا هو الهدف ديالي من هاد لا فيديو. نشكركم وفرصه ان شاء الله قادمه باش نهضروا على ماده